ازيك يا صاحبي؟ ازيك يا صاحبتي؟ النهاردة هنحكي حدوتة كلمة مروان. جاهزين؟ صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. كان يا مكان في غابة خضرة جميلة مليانة حيوانات بتلعب وتضحك طول اليوم. كان في قرد صغير اسمه مروان. مروان كان شاطر وسريع، بس كان عنده عادة مش حلوة. كان بيتكلم بطريقة تزعل. وفي يوم الأرنب نوبه وقع وهو بيلعب. مروان ضحك وقال: ايه ده؟ انت بتقع زي الأطفال الصغيرين. نوبه زعل ومشي. وبعدها السنجاب نونو وقع منه الجوز. مروان قال له: انت مش عارف تعمل حاجة صح. نونو سكت، بس قلبه اتكسر. ومع الوقت الحيوانات بدأت تبعد عن مروان. وفي يوم مروان ملقاش حد يلعب معاه، ولقى نفسه قاعد لوحده. وفجأة وهو بيحاول ياكل موزة اتزحلقت منه ووقعت على وشه، والموزة لزقت في خده. وهو بيقول: يا ايه التلزيق ده؟ وفي نفس اللحظة عدى غراب وقال له وهو بيضحك: ايه يا مروان، انت بتاكل الموزة ولا الموزة هي اللي بتاكلك؟ مروان اتفاجئ وزعل شوية وقال: مش حلو الكلام ده. وفجأة ظهرت السلحفة الحكيمة زلحوفة وقالت بهدوء: حسيت بإيه يا مروان؟ حسيت إني اتضايقت. هو ده نفس الإحساس اللي أصحابك بيحسوه لما بتكلمهم بطريقة مش حلوة. ونادت على نونو وقالت له: لما مروان قالك إنك مش شاطر حسيت بإيه؟ نونو قال: حسيت إني زعلان ومكسوف. ونادت نوبو وسألته نفس السؤال. قال لها: حسيت إن أنا مش عايز ألعب تاني. مروان بصلهم وقال: أنا آسف، ما كنتش فاهم إن الكلام بيوجع كده. زلحوفة ابتسمت وقالت: الكلمة يا مروان يا بتخلي القلب يضحك يا إما بتوجعه. وتاني يوم نوبو وقع تاني، لكن المرة دي مروان جري عليه وقال له: ولا يهمك، كلنا بنقع، تعال أما أساعدك. نوبو ابتسم وفرح جدا وشكر مروان. ونونو كان بيحاول يطلع الشجرة. مروان قال له: انت بطل، كمل. ونونو فعلا نجح انه يطلع الشجرة وفرح جدا. ومرة كمان مروان وقعت منه الموزة، بس قبل ما حد يضحك عليه قال بنفسه: واضح ان الموزة دي بتحبني قوي النهاردة. والكل ضحك معاه مش عليه. ومن ساعتها مروان بقى دايما يفكر قبل ما يتكلم ويقول لنفسه: يا ترى الكلمة دي هتفرح ولا هتزعل؟ وتوتة توتة خلصت الحدوتة. حلوة ولا ملتوتة؟